في حاجات تانية اللي هي حاجات بتحصل أثناء النوم، اللي هي إيه؟ اللي هو توقُّف النَفَس أثناء النوم، قد يكون نتيجة حاجات معيّنة في الشخص نَفْسه تؤدّي هذا الأمر. طَب توقُّف النَفَس ده بيحصل إيه؟ بيحصل لمّا بانام، بيحصل انسداد في المجرى بتاع النَفَس في خلال النوم، وبالتالي الأشخاص دلوقتي بيتريقوا إن أنت بتشخّر والّا ما بتشخّرش. إمم. الشخير ده علامة أو يعني حاجة طبية لمّا بنسمعها لازم الشخص يروح يعمل حاجة اسمها sleep study أو إن هو يعمل معمل نوم. إمم. معمل النوم ده بيقيس لي بقى هل في توقُّف النَفَس، والتوقُّف النَفَس قد إيه، وخلال الفترة بتاعة النوم بيحصل قد إيه، لإن ده مش بس بيبقى مشكلة إن أنا أتوقّف النَفَس، لأ، إمم. ده ممكن يعمل لي أولًا هيخلّيه مش نشيط، إمم. تاني حاجة هيرفع له ضغطه، إمم. هيؤثّر على يعني نسمّيها الحياة الزوجية بتاعته، إمم. أوكي، قد يؤدّي لجلطات وبعض الناس بنسمعهم يقول لِك إيه، ده صلّى ودخل ينام توفّاه الله. قد يكون بسبب إن هو كان عنده شخير أو يعني عنده ومش توقُّف أثناء متشخّص. ومش متشخّص.